عسلامة يا توانسة بالخارج، قيدتوا ولا ما قيدتوش؟ مازالوا 10 ايام برك. امكم تسكن في تونس، peut-être خواتكم، peut-être بنت عمك، ولا حتى كان فما حد ولادكم يمشيوا لتونس، تونس نتاعنا حتى كان نسكنوا لبرا. مشيو قيدوا، تخليوش واحد اخر ياخذ بقعتكم، خليوش واحد اخر يعبر على صوتكم. امشيو حتى ما تحبوا حتى حزب مش مشكله، حط ورقة بيضاء، عبر على صوتك. 10 ايام، انا خذيت دقيقة باش نقيد، دقيقة على ال site. فما السفارات، فما القنصليات، دقيقه، فيسع فيسع. امشيو دافعوا على صوتكم وعلى بلادكم.